السلام عليكم، اهلا بيكم معايا في قناه هل تعلم مع مريم يحيى. معاكم زي ما اتعودتم خبير التجميل والاعشاب والتطوير الذاتي والاسري مريم يحيى. النهارده ان شاء الله جايبه لكم معايا وصفه جميله جدا، وصفه لتفتيح منطقه البيكيني ومنطقه العانه وكمان الابطين. الوصفه دي نتيجتها فعاله جدا، في 3 ايام ان شاء الله بتخلصك من المشكله دي. وصفتنا سهله وبسيطه، مكوناتها موجوده في كل بيت، مش هتكلفك اي حاجه خالص. اول حاجه زي ما انتم شايفين معانا البطاطس بنبشرها كويس نيه مش مستويه. بنبشرها بالمبشره، الخرام الناعمه اللي في المبشره. بعد كده بجيب مصفة شاي. مهم بالنسبه لي نوع مصفة الشاي، يعني مينفعش تجيبي مثلا المصفات الاستانلس لانها بتصدي بسرعه. واي حاجه فيها صدى عموما للاكل يعني او حتى للوصفات بتكون مضره. اي حاجه فيها اكسده بتكون مضره. ويعني الخلطة هتكون ساعتها مش مفيهاش نفع، بالعكس هيكون فيها اضرار عليكي. بنبدأ نصفيها، يعني المصفى دي ألومنيوم، الألومنيوم طبعا أفضل كتير. بنصفيها بالشكل ده زي ما انتم شايفين. لو واضح حتى تحت النشا بتاع البطاطس، بس لما بنقلبه كده عادي بيتمزج مع الماء او خلاصة البطاطس. بعد كده ببدأ اجيب عصير ليمونة. طبعا الوصفة جاهزة يعني انا عاملاها. بتجيبي عصير ليمون وبتعصري نصف ليمونة عليها، يعني حبة البطاطس المتوسطة الحجم عليها نصف ليمونة، لان كده كده مش هتطلع معاكي مية كتير، يعني الخلاصة بتاعتها مش هتكون كتير. بعد كده بنبدأ نخلطهم مع بعض. ببدأ اجيب قطنة او حتى بايدي وابدأ اوزع الماسك على المنطقة اللي انا عايزة اعملها تبييض او تفتيح. المفروض ان انا بعمل غسل كويس بالليف والصابون للمنطقة قبل استخدام الوصفة وبنشفها كويس. بسيب الوصفة على المكان لمدة نص ساعة. كمان من الحاجات المهمة جدا ان انا اعمل مقشر او اعمل تقشير على الاقل مرة او مرتين في الاسبوع على المنطقة دي. وكل يوم بستخدم الوصفة بتاعتنا زي ما قلنا بنستخدمها لمدة 3 ايام. المقشرات بتكون مثلا، عشان قبل ما انسى، سكر مع مثلا زيت زيتون لانواع بشرة الجسم الحساسة. ممكن كمان استخدم الملح مع عصير الليمون او بيكربونات الصوديوم مع عصير الليمون. تدليك 10 دقايق كده وبغسل بالمية الدافية. كمان ممكن استخدم الطمي المغربي مع ماء الورد. الطمي المغربي مع ماء الورد من الحاجات الجميلة جدا والمناسبة لكل انواع البشرة. الطمي المغربي او الطين البركاني اسمه حسب ما موجود في الدولة اللي انتي موجودة فيها. عفوا. كمان من الحاجات الضرورية والمهمة ان انا بعد ما بغسل الوصفة ببدأ ادهن للابطين مثلا زيت جوز هند. لمنطقة البيكيني مثلا اقوى حاجة ممكن تستخدميها زيت الورد، بس بلاش زيت، يعني انا ما بحبش زيت الورد للابطين. في ناس بتستخدمه مش لا، لكن انا ما بحبوش للابطين لانه قوي شوية على منطقة الابطين يعني. بتدهني لازم بعد ما بتغسلي الوصفة وبتنشفي المكان بتدهني الزيت ده. الوصفة زي ما قلنا ان شاء الله بتجيب نتيجة حلوة قوي من اول 3 ايام بتستخدميها فيها. وبتشوفي نتيجة هايلة بالذات في الابطين. لكن منطقة البيكيني في ناس بيكون عندها السواد زيادة شوية، فبتكوني محتاجة تستخدميها مثلا لفترة اطول. في الفترة بتاعة البيكيني بتعتمد بس انتي هتحسي ان شاء الله من اول 3 ايام بفرق. لكن عشان تكملي لازم انتي اللي هتقدري تحددي المدة حسب، اصل مش كل حد زي التاني. ممكن يكون حد اهمل فترات طويلة فعنده كمية السواد اكتر بكتير من حد تاني. برضو لبس الاندر او الهدوم الداخلية القطنية مهم جدا. دايما المكان ده يكون جاف برضو. مهمة جدا يكون ليكي فوطة شخصية عند كل استخدام الحمام. الناس اللي وزنها زايد شوية عندها احتكاكات في منطقة الفخدين المفروض ان بيكونوا لابسين شورت من القطن في البيت او بره البيت، ضروري لمنع الاحتكاكات، لان الاحتكاكات دي هي اللي بتسبب التهابات وتسلخ، وبعد كده بالتبعية بيحصل مشكلة يعني المناطق اللي بتكون لونها اسود او اغمق من الطبيعي. ان شاء الله تستفيدوا من الوصفه، ان شاء الله تجيب معاكم نتائج رائعه. وبس اهم شيء الوصفه بتاعتنا بتتعمل فريش، يعني ببشر بطاطسايه بصفيها دلوقتي بحط عليها ليمون بستخدمها دلوقتي. ممكن ما تجيبيش بطاطس كبيره وتشتري البطاطس الصغيره، ودي سعرها بيكون اقل. يعني لو جبتي كيلو منها قعدتي عندك خدتي كل يوم واحده صغيره عملتيها على الوصفه، مش هتكلفك اي حاجه عشان ما تاخديش بطاطسايه كبيره وترمي بقيتها. لان الوصفه بتاعتنا لو انتي عملتي كميه كبيره لازم تترمي بقيه الوصفه، تترمي، ما ينفعش تستنى لتاني يوم، عشان البطاطس طبعا بيحصل لها عمليه اكسده وبتسود وطبعا مش هتكون فيها اي افاده.
فان شاء الله تستفيدوا من الوصفه، وان شاء الله تجيب معاكم نتائج رائعه. ما تنسوش طبعا زي ما اتعودتم معانا نحط لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس تستفيد منه. وطبعا ما تنسوش اشتركوا معانا في القناه عشان يوصلكم كل وصفاتنا اول باول. وصفاتنا كلها بسيطه في متناول ايد الجميع. اتمنى دايما يا رب اشوفكم بكل خير، وما تنسوش تفعلوا علامه الجرس موجوده جنب كلمه الاشتراك، بندوس عليها وبنختار من الخيارات وصول جميع الاشعارات وحفظ. شكرا لمروركم الرائع، والسلام عليكم.